يا معلمة. يا ريس. ايه مساء الفل. يا ريس. ايه الحاجات الحلوة دي؟ انا شايفك شغال وبتاع وعندكم شغل حلو. نازلين ايه عربية الجمال ده؟ كاسات النهارده، ما شاء الله ما كلها شاء حاجات الله. جميلة. ده شغل حلو قوي. الوان ومش الوان وحاجات وريني كده. جميلة. بص يا ريس الكاس عامل ازاي. اوبا. ايه الكلام الجامد ده؟ ده اكيد بقى حاجات غالية بقى وبتاع لا مش و1000 غالية جنيه خالص. و900 جنيه والحاجات اللي احنا بنسمعها دي. لا ما فيش الارقام دي خالص. امال بكام الطقم ده؟ الطقم ده اي طقم من دول ب 100 يا ريس. ايه بتقول ايه؟ اي طقم ب 100 100 جنيه؟ جنيه 100 جنيه اي بس. طقم من دول ب 100 جنيه؟ 100 جنيه بس يا لا ريس. اي بتهرج. طقم من دول كلها اشكال غير بعض. ما شاء كلها الله اشكال كل غير بعض. الاشكال دي. طقم كاسات دي بقى العرايس وبتاع والكلام ده كله والعرايس والنيش. واستخدام مطبخ كمان وشغال في كل ما شاء الله. كلها حاجات ب 100 جنيه الوان. الطقم؟ انت متاكد يا ابني؟ 100 انت جنيه شغال هنا الطقم. يا ابني ولا انت شغال معدي هنا. ولا ايه؟ لا شغال هنا. شغال هنا. ب 100 جنيه الطقم. يعني الطقم ده كده ب 100 جنيه والذهب اللي عليه ده والحاجات دي كلها ب 100 جنيه بس. اي طقم 100 جنيه؟ والله أنا مش لا مش مصدق بجد. الوان ايه ومش الجمال ده؟ الوان وحاجات حلوه كلها. ايه الجمال ده؟ بسم الله ما شاء الله. لا شغل عالي قوي قوي قوي. واي طقم من الطقمه دي كلها ب 100 جنيه. ما شاء الله والله كلها اشكال حلوه. ده في اشكال تحت كمان صح؟ في اشكال تحت. ما شاء الله. اشكال غير بعض. لا استنى انت بتصعب على ايه؟ بصوا يا جماعه، بصوا الجمال ب 100 جنيه. ست الوان مختلفه. افتح شيل كده، شيل كده. بصوا الجمال 100 جنيه. الطقم ب 100 جنيه. يا لهوي. ده الكاس ده كمان؟ ده كاس تاني. كاس الجبنه ده على فكره. ما شاء الله. صلوا على النبي يا جماعه، صلوا على النبي. ما شاء الله الشغل حلو قوي والسعر حلو قوي قوي كمان. امال بيقول لك الحاجات غاليه يا عم وبتاع وكلام من ده. عندنا مفيش الكلام ده. حاجه غاليه. عند مجدي. عند مجدي مفيش الكلام ده. ما شاء الله. والله العظيم شغل في منتهى الجمال. بص طقم الكاسات ده ب 100 جنيه، يعني العروسه هتملى النيش كله ب 500 جنيه. لا طب تعالى، ده في شربات بقى كمان هنا. ده في شربات يعني كاسات ودورق كمان. شربات كمان اهو دورة. ما شاء الله. والست كاسات بتوع. ده دورق بتاع 2 لتر ما شاء الله كبير. دورة. بكام بقى يا معلم؟ الطقم دوت ب 225 بس يا ريس. انت بتهرج؟ ست كاسات يا عم ده انا ودورة بسمع الحاجات دي ب 225 1000 بس. جنيه وب 2000 جنيه. لا مفيش الكلام ده عندنا. ما عندفيش الكلام ده. مفيش الكلام دوت ب طقم ب 225 225 بس. مفيش صفر بعديهم؟ لا مفيش اي هما صفر. كده بس 225 بس؟ ولا اي صفر. يعني لو طلعت 225 واديتهم لك دلوقتي تاخد طقم من ده؟ اي طقم من دول لا بتهرج. 225 بس. لا انتوا اكيد نصابين. لا مش نصابين. بتنصبوا على الناس. كل اللي هيجي تقولوا لهم هياخد الكلام طقم. دوت وبعد ما يجوا يلاقوا الطقمه غاليه. لا كل مفيش اللي هيجي الكلام ده؟ الطقم ب 225. نتحاسب. يجيبوا لك اللي هيجي سكرين ومش من على هيلاقي من على الفيديو. يجيبوا كل اللي عايز يجيب اي حاجه يجيبها. دي اشكال في منتهى الجمال والله. حاجات الوان حلوه. ومش الوان وكل حاجه جميله. والوان وذهبي ودلع. وريني. كل طقمه الشربات دي ب 225 جنيه الطقم. شيل كده. طب نشوف حاجه تحت ده. طب ما فيش حاجه بقى يعني مفيش حاجه غاليه شويه او اعلى؟ وريني الكاس ده كده. في بقى الاعلى ارفع كده. واللوكسيات كلها. بصوا ده 225 جنيه. اي طقم من دول ب 225 جنيه. والله يا جماعه الريشه ده اللي طالع موضه بقى. الريشه ده ماسك ترند وطالع موضه. الريشه ده انا بشوفه كتير. 225 اي طقم شربات و100 جنيه اي طقم كاسات صح كده؟ كاسات 100 جنيه. طب ما عندكوش حاجه بقى؟ طب وده ايه ده بقى؟ ده برضه 225 ما شاء الله. ده ايه ده؟ شوب 6 شوب و6 شاي ودوره. والدرع بتاعها 225. طقم جامد جدا للمطبخ. بسم الله ما شاء الله ب ما شاء الله. 225 بس. انت قلت لي انت فين؟ انتوا مكانكم فين؟ في اسماعيليه؟ مكاننا في اسماعيليه في شارع السكه الحديد جنب وبتشحنوا؟ مدرسه مصطفى زغلول. في شحن لجميع المحافظات كلها. اسماعيليه شارع أي السكه محافظة الحديد في مصر. جنب مدرسه فايزه ولود. وفي شحن لجميع المحافظات. طب عندكم حاجات اغلى من كده بقى؟ في حاجات بقى أغلى شغل كتير. التركي والكريستالات والحركات كل الشغل ده طب ما تيجي موجود تعالى بقى. وريني يا عم. تعالى وريني كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه الحلاوه دي؟ ده بقى شغل ايه ده بقى؟ تركي ده؟ ده الشغل ده تركي يا ريس. ما شاء الله. ده حفر ما شاء الله. ده شغل حفر تركي بوهيمي. شوفوا الجمال بقى. بصوا الجمال. لا استنى طب نفرج الناس كام مستربع ب 300 جنيه. انا شايف مكتوب على العلبه صح الكلام ده؟ 300 جنيه بس. ده الكريستالات بقى. ده الكريستالات والحاجات يعني لو عايزه تعلي بقى شويه اللوكسيات. شغل كده. ارفع كده. ده الكاس ده جامد قوي. بص ده وليه بوز وبتاع وحركات. شكله جامد جدا. ب 300 جنيه الطقم ست. 300 جنيه بس. ودي الشكل المخطط ده برده حلو جدا. في منه برده السيلفر بتاعه. والسيلفر بتاعه. سيلفر شكل ثاني. السيلفر برده حفر ده. حلو. البارز بقى. الشغل البارز ده برده ده جامد قوي. كلها حاجات ما شاء الله. حاجات عرايس كلها حاجات جديده. كلها شغل. ده انت بقى ده كل الشغل ده كده كل ده الكريستالات بقى. كل بقى الكريستالات الحاجات المستوردة. وبرده ده بقى الالفينات بقى ولافات والكلام ده كله. مفيش الكلام ده عندنا. مفيش حاجات من مفيش دي؟ اي حاجه ازاي يعني؟ كله تحت ال1000. ده ببلاش ولا ايه؟ مفيش اي حاجه ب1000. كلها حاجات مستورده واقل من ال1000. ما شاء الله عليك. لا شغل عالي قوي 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 قوي.
كلها اقل من 1000 يعني 900 ولا اقل من 900؟ مفيش 900 كمان ولا 1000 ولا 900. تقول ايه يا عم انتوا خاربينها يا عم؟ كل مش الحاجات ديت ولا 1000 ولا 900 ولا 900. امال ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ بص الطقم ده تركي ها؟ ما شاء الله. بص ده، بص بقى الشغل اللي عليه ده، شغل السيلفر ده بالبتاع ده جامد جدا بامانه. الشغل تحفه تحفه. وده الذهبي بقى، ده السيلفر. استنى، ده السيلفر يبقى ده الذهبي. ده الدهب بتاعه. والله هينطق الطقم، هينطق كريستالات وحركات. اوبا بقى، اوبا بقى، اوبا بقى يا عم بقى يا عم. القهوه التركي دي بص شكلها تحفه بجد يعني. دي لما تحط فيها شويه شاي وشويه نعناع عجباني قوي. دي الشوب بتاعها برضو جامد جدا. برضو حلو. كل شغل ده شغل عرايس تمام، وشغل نيش ومطبخ وعيش يا معلم. تعالى بقى شيل كده، شيل بقى اللي في ايدك ده. ايوه، ده بقى طقم ايه؟ ده طقم 24 قطعه، 6 شوب و6 شاي و6 قهوه بالطبق. 24 قطعه بكام بقى ده؟ ايه ده؟ ب 550 جنيه. 550 جنيه. بص يا جماعه، اللي هيجي عند مجدي ما يسالوش على السعر، يبص في جنب العلبه كده هيلاقي السعر على طول. بص اي علبه هتلاقي ده. طب ده ب 650 جنيه بس. ده البومبي ده الاكواتيك ده. بص الشغل الذهبي شغل 10 على 10 والله. 550 جنيه ال 24 قطعه كلهم. 24 قطعه ب 550 جنيه ما شاء الله. ده شكل تاني. ده شكل تاني برضو. لا ده اغلى بقى. ده اغلى. ده عامل 650 عشان الكوبايه مربعه. عشان الكوبايه المربعه. حلو الكلام. تعالى بقى وريني يا معلم بقيه الشغل عشان ايه نشوف بقيه الاشكال. ده ال 24 ده بكام بقى؟ ده 24 الالوان ب 600 جنيه بس. ده ب 600 جنيه 24 قطعه، 6 شوب، 6 شاي، 6 قهوه، 6 طبق. كل بتاع اللون بطبق بالبتاع بتاعته. فاهمني يعني، مش لازم اشرح. ده الشوب القعده بقى. شوب القعده اهو. ده الشاي وده الشوب بتاعه. الله، ما شاء الله. ده 12 حته، 6 و6. احنا لسه هنخش على البتاع ده، لسه هنخش على على الكاسات. مش في كاسات لسه تاني؟ في كاسات اشكال كتير والله. شغل في منتهى. بص الرخامي ده بقى، الرخامي ده تحفه. لا شغل عالي قوي، شغل حلو جدا. والاسعار دي على فكره حلوه جدا بالنسبه للاسعار اليومين دول. انا بسمع شغل اسعار كتير جنان يعني. الشغل ده حلو قوي. ده الطقم ده كده ب 750 جنيه. الدورق ده والست كاسات دول بالوانهم كده 750 جنيه. وعندنا، ما تيجي يا عم تسيبتني رحت فين يا عم؟ انا جاي اهو. انا معاك. ايوه خليك. انا هنا من هنا كده وانت فرجني من عندك. ده لا وريني الشوب اللي تحت ده. ايوه ده حلو ده. ده الامبراطور بتاع زمان ده. ده الامبراطور والعصير بتاعه ب 650. ب 650 بس. والله حلو جدا. 6 و6. يا عم ده انا سمعت الارض دلوقتي ب 600 جنيه ب 700 جنيه ب 800 جنيه. مفيش الكلام ده. 6 كاسات بس ب 800 جنيه. لا ما عندناش احنا الكلام ده يا عم. ما شاء الله عليك. حاجات الذهبي والرسم هو كل دوت في النيش بيضرب نار. كل ده في النيش. لا شغل في منتهى الجمال. لا عايزين بقى نبقى نصور الحاجه دي كلها وننزلها لهم بقى كل حاجه لوحدها يعني. المهم احنا هناخد فكره برضو سريعه كده. ده حلو قوي. ده بكام؟ ده ب 750 جنيه. 750 جنيه تركي كله. كل الشغل تركي. كل الشغل غير مستورد. ما شاء الله. كل ده شغل عرايس. شيك كده. ده برضو قاروره. القاروره دي بالغطا. القاروره بالغطا. اقفل كده. ايوه اقفل ايه. بتاعت زمان. ماشي. ودي القاروره دي المعوجه دي، الكاسات بتاعتها الموجه. ده بقى ايه بقى؟ ده طقم 18. ده طقم 18 ب 850. ده 3 طقم كاسات، 6 من ده و6 من ده و6 من ده. 3 طقم كاسات ب 850 جنيه يعني. وبعدين في منه الوان تاني تحت. في منه الوان. وريني كده بقى. ايوه وريني بقى كده. اوبا ايه ده؟ ايه ده؟ هلا ده ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده؟ بصوا الكاس عامل ازاي؟ تحفه. تحفه رايق قوي قوي قوي. ايه الشغل الجنان ده يا عم؟ هات لي بس، انا عايز الطقم اللي تحت ده يطلع شبهه. يا اخي مش عايزين نتعبك بس يا باشا والله. احنا بناخد فكره وهنشتري بكره. وريني بقى. الله. ده بقى ده ايه؟ ده الساده السيلفر. ده السيلفر بتاعه 18 كاس، 6 و6 بنفس السعر 850. حلو قوي. انا عايز ابص على الكاسات اللي هناك دي.
عشان يبقى احنا كده برضو ايه لمينا معظم الايه الشغل ده. ما شاء الله. ده ايه ده؟ طقم ده 20 20 قطعه. 20 قطعه. بصوا بقى يا جماعه، دول 6 كله تركي. كله 6 شوب و6 شاي و6 مجات. بصوا المج، المج التركي المربع ده، وسكريه بالغطا. وريني السكريه دي كده، ايوه السكريه دي كده بالغطا ده كده، وسكريه بالغطا. يعني 6 و6 و6 18، والسكريه وغطاها يبقوا 20 قطعه. بكام بقى يا معلم ال 20 قطعه؟ نبص، ايوه ب 650 جنيه. زي ما قلنا كده، نبص في جنب العلبه نعرف السعر على طول. ايه الجمال ده بقى؟ ده برضو كله شغل تركي. ها، ده شغل تركي كله يا ريس. كل الكاسات عندك كلها ب 300 جنيه. انا شايف كل العلب مكتوب عليها 300. اي 6 كاسات تركي مستورد كده بالترتيب كلها ب 300 300 بس. جنيه كل شغل الكاسات الكريستال التركي. 300 اللف ده جنيه حلو بس. قوي. الفوميه ده بصوا ده مصنفر، مكتوب عليه لف اهو. حلو قوي في النيش وللعرايس بالذات. شوف. بصوا ده عامل ازاي. في بقى اشكال كتير. لا لا، شغل والله العظيم في منتهى الجمال، شغل حلو قوي قوي يعني. بصوا ده حلو جدا. ايه اللي بيه اللي بيه الله، ده موجود، ده شفناه، ده حلو قوي برضو. ده حفر، ده حفر تويست اهو. حفر تويست اهو. ده حفر تويست ذهبي وسيلفر. كل حاجه هتلاقوا منها ذهبي وتلاقوا منها سيلفر. هوبا، ده اللي الناس اللي بتحب الشغل الساده بقى، ده الساده خالص اهو. وده ايه بقى؟ ده زيه بقى. بص، لا لا، ده حاجه تانيه بقى. ده بوم ده. بص الشغل اللي عليه، شغل 10 على 10 وشغل تحفه قوي. هوبا، ايه يا عم شغل الروقان ده يا عم؟ ايه يا عم الحلويات دي؟ ايه يا عم شغل الجمال ده يا عم؟ يا عم ارحمونا بقى يا عم. كل ده ب 300 جنيه؟ كل ده 300 جنيه بس يا عم والله انا بسمع اسعار تانية خالص في السوق يا عم. الكلام الاسعار دي مش عندنا. مفيش الكلام ده. ده انت مفيش حاجه ده انت اغلى حاجه ايه يا عم؟ ده انت 500 جنيه و300 جنيه وبتاع. ده العروسه تيجي ما شاء الله يعني، ده ممكن تاخد الكاسات بتاعتها كلها ب 2000 3000 جنيه. تلم كل الكاسات بتاعتها. كل كاسات النيش تلمها ب 2000 ما شاء الله. الله يبارك لكم يا عم ويصلح حالكم ويرزقكم من واسع، احنا وانتم اجمعين. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. ان شاء الله هنكون عندكم كل جديد شويه صغيرين، وهنعمل لكم فيديو عن الجردل الفلات اللي الناس كلها طلبته، المستورد. تابعوا معانا، واللي اول مره يشوفنا يشترك معانا في القناه، واللي لو شايفنا من على الفيس اعمل لنا متابعه ولايك للفيديو. اشوفكم على خير الفيديو اللي جاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.